Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer un gâteau au chocolat, super facile et très délicieux. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر واحد الجاتو بالشوكولاته كيجي لذيذ بزاف وسهل في التحضير، نتمنى يعجبكم. بالنسبه للمكونات pour les ingrédients غادي نحتاجو فرينه لا فارين، لي زو، البيض، السكر، لو سكر، بودره الكاكاو لا بودره دو كاكاو، الزيت، الويل، الحليب، لو لي، واحد ساشي د الفاني، ان ساشي دو فاني، الخميره الكيماويه لا ليفور شيميك، ورشه ديال الملح، اون بانسي دو سيل. اول حاجه غادي نفصل البياض على الصفار، جو في سيباري لو بلون دي جون. غادي نضيف السكر الصفر ديال البيض، جو راجوت لو سكر ا مون جون دوف، وغادي نطرب مزيان الخليط حتى يبيض اللون ديالو. Je mélange bien jusqu'à obtenir un mélange blanc. نضيف الزيت، جو راجوت l'huile، الحليب، لو لي، وما بين مكون ومكون كنطرب مزيان. On mélange bien entre chaque ajout. نضيف الفاني مع الملح، جو راجوت لا فاني et le sel. وبواحد الغربال غادي نضيف فرينه، الخميره الكيماويه وبودره الكاكاو. avec un tamis je rajoute la farine, la levure chimique et la poudre de cacao. ونخلط هاد المكونات غير بالطراب اليدوي. je mélange bien avec un fouet. دابا غادي نطرب البيض ديال البيض. je vais monter le blanc en neige. منين نحصل على واحد الرغوه نضيف معلقه صغيره ديال الحامض، جو راجوت une cuillère de jus de citron. ومن بعد نضيف السكر شويه بشويه، وانا كنطرب باش نحصل على مورينغ عاقده. جو راجوت le sucre petit à petit pour avoir une meringue lisse, bien ferme et brillante. نضيف شويه ديال المورينغ للخليط الاول. je rajoute un peu de meringue à mon premier mélange. ونضيف هذا الخليط هذا البياض ديال البيض. je rajoute ce mélange à ma meringue. ونخلط بالطراب اليدوي وغير بشويه باش ما يتهرسش ليا البيض ديال البيض. je mélange tout doucement pour ne pas casser le blanc d'œuf. وفي واحد المول فرشت فيه الورق ديال المطبخ ودهنته بالزبده. dans un moule chemisé de papier sulfurisé beurré. غادي نوضع الخليط ديالي وندير هاد الحركه باش نخرج منه الهواء. je tapote un petit peu pour chasser les bulles d'air. سخنت الفران على 160 درجه وغادي نوضع فيه الكيكه ديالي تقريبا 40 دقيقه. j'ai préchauffé le four à 160 degrés. je vais enfourner mon gâteau à peu près 40 minutes. بعد ما دازت المده الكيكه ديالي طابت كما كتشوفوا معايا، كتجي منفوخه ومهويه. نخليها تبرد. je laisse mon gâteau refroidir. من بعد ما برد الجاتو ديالي غادي نقطعو لثلاثه ديال القطع. je vais découper mon gâteau en 3 disques. نحاولوا نديرو غير بشويه لان كما قلت لكم رطبه بزاف. ودابا غادي نحضر الكريمه. je vais préparer la crème. عندي الماء، مايزينا لا مايزينا، الحليب مركز الغير محلى، لو لي كونسونطري نون سكري. وبالنسبه للحليب المركز الغير محلى الا ما توفرتوش عليه تقدروا تصايبوه في الدار، يعني تاخذوا اي حليب توفر عندكم وديروا في واحد الكاسرول على النار حتى تنقص الكميه ديالو للنص.
الماء اللي فيه كله هو تبخر، وكيكون وجد عندكم بودرة الكاكاو، لا بودر دو كاكاو، الزبدة، لو بور، السكر، لو سكر، واحد الساشي ديال الفلان اللي كيجي في نص لتر ديال الحليب، ان ساشي دو فلون شوكولا وكراميل. تقدروا تعوضوه بمعلقه ديال بودره لاغار اغار. Vous pouvez remplacer le flan avec la poudre d'agar agar. صراحه ما كيعجبنيش المذاق ديالها، هذا علاش كنفضل ندير الفلان. وفي واحد الاناء غادي نوضع الماء، نضيف ليه مايزينا، جو راجوت لا مايزينا، نخلطهم مزيان باش تنسجم المايزينا مع الماء. جو ميلونج بيان. وفي واحد الكاسرول، dans une casserole je vais mettre le sucre، نوضع السكر، نضيف ليه الحليب مركز الغير محلى، جو راجوت لو لي كونسونطري نون سكري، بودرة الكاكاو، لا بودر دو كاكاو، نخلط مزيان ونوضعهم فوق النار. ملي يبداو تيغلاو نضيف ليهم الفلان. mon mélange commence à bouillir، je rajoute le flan. وملي كيسخن مزيان نضيف الماء اللي مخلط مع مايزينا. mon mélange commence à bouillir، je rajoute l'eau et la maïzena sans cesser de remuer jusqu'à obtenir une crème épaisse. وبلا ما نحبس التحريك حتى نحصل على كريمه عاقده. نزولها من على النار ونضيف الزبده. je retire du feu et je rajoute le beurre. وفي واحد البلاطو اولا صحن التقديم غادي نوضع واحد الاطار. dans un plat à servir je vais mettre un cadre. نوضع القطعه الاولى ديال الكاطو، je mets ma première tranche ونوضع عليها الكريمه ديالي وهي مازال سخونه. je verse de suite la crème au chocolat encore chaude. من بعد نوضع القطعه الثانيه ديال الكاطو، je mets ma deuxième tranche. نوضع الكريمه ديال الشوكولات، ma crème au chocolat. نوضع القطعه الثالثه، ma troisième tranche. ونصب اللي بقى ليا من الكريمه ديال الشوكولات. je verse le reste de ma crème. بالنسبه للطبقات نتوما كتحكموا فيهم، تقدروا ديروا الطبقات الوسطانيين شويه رقاق والطبقه الاخيره ديروها شويه كثيره، يعني كيبقى لكم الاختيار. بعد ما ساليت غطيتها بالبلاستيك الغذائي. جو فين مون غاتو ونوضعو في الثلاجه على الاقل 4 ديال الساعات. جو بلاس مون غاتو او فريغو مينيموم 4 heures. من بعد ما دازت المده غادي نزول الاطار. ابري لي 4 heures جو روتير لو كادر. حضرت غاناش الشوكولا باش نغطيها من الجناب. j'ai préparé une ganache au chocolat pour la mettre sur les côtés. بالنسبه للغاناش سهله، كتاخدوا الشوكولات ضيفوا ليه الكريمه السائله وتسخنوهم في الميكرووند اولا في الماء مريم. بعد ما يذوبوا ضيفوا لهم شويه ديال الزبده والغاناش ديالنا وجدات. بعد ما ساليت وضعت الشوكولات فيرميسيل في الجوانب وكيبقى متزين، يعني على حساب الذوق ديالكم. خديت اشرطه ديال الورق وضعتهم على الطورطه ديالي. pour la déco j'ai mis le chocolat vermicelle sur les côtés et j'ai pris des bandes en papier. je les ai mis sur mon gâteau horizontal et vertical. وضعت القطع د الورق على شكل افقي وعمودي ورشيت بودرة الكاكاو. جي سوبودغي لا بودر دو كاكاو. زودت القطع ديال الورق وحصلت على هذا الشكل هذا. وضعتها في الثلاجه لحين التقديم. جي بلاسي او فريغو جوسكو مومون دو سيرفير. وقدمتها بالصحه والراحه، وكما شفتوا معايا كتجي رائعه في الشكل وفي المذاق اروع. mon gâteau est prêt, super délicieux, très moelleux avec une crème très onctueuse. قطع معكم واحد القطعه تشوفوا كي كتجي من الداخل، كتجي لذيذه بزاف وخفيفه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا اخبار. on se donne rendez-vous mercredi prochain ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار الاربعاء مع وصفه جديده.
دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.